يابا حجايه من القرايب واليا بشار للزعلي ابو عفاف للزعل مريض يا ولي يما مريض ومن وراه للزعلي ولي بيه يا ويلي يا ويلي علش تنطوني بيه. الله حي اهل الحوض. موسى حسين وفرسان جبور وحياهم الله. يا بلابي يا بلابي يا ابو عليش قول يا ابو بشير عليش يا ولي ابو بدران عليش عليش. اول يلحق فعاد عليش تنطون بيه يا ولو للسعان اموت اموت وما يفرقنا الاول. ابيد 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 عليش تنطون بيه يا ويل. لعيون احمد عبد الله الجبوري من علاوي ابو حسن. احمد عبد الله الجبوري 58 مدير سايله مخمور على صلوي مدير سايله مخمور. احمد عبد الله الجبوري حيا الله. لعيون فرسانه جبور مساعد امر فوج موسى احلى واجمل تحية. سيد فراس الله يسلمك الغالي الله حيك. الفيصل ابو هيله يا عليون ابو هيله الله بكل مكان امي. لعيون الفيصل والله حيهم. الفيصل غازي الفيصل وصي الفيصل لعيون ولد الفيصل حياهم الله. اشقد الفنا اشقد غنينا ولحنا وبد من عوض سنين اللي راحت منه. اشقد الفنا اشقد غنينا ولحنا وبد من عوض سنين اللي راحت منه. ابو عفاف والماضي وعداك كل شي عيد الماضي قسمه من الله عاد مو حكم القاضي. عنبر التركي الهريس يعني ياسر يعني التركي شلع يعني الحضور يعني مثنى ابو حسن والله حيهم الله حي مثنى ابو حسن. ايش فيكم علينا اليوم؟ وعداك كل شي عيد الماضي قسمه من الله عاد مو حكم القاضي. الصابر علي جرالي قانع راضي وكل الناس تنونش ما تتملى. اشقد الفنا اشقد غنينا ولحنا وبد من عوض سنين اللي راحت منه. من شوال العرار لعيون ابو عفاف احلى واجمل تحية. الحقبة 56 قافلين لعيون حمد الحقبة وال56 قفل قافلين. ابو بشور البدراني قائد تحرير نينوى عبد الله رمضان احلى واجمل ولد العرار يعني نشوان العرار غزوان العرار يعني عمر العرار يعني عزيز السبعاوي يعني الطابور من ابو بشور السبعاوي. يلا حيوه. احلى وجبة تحية احمد الجبوري، يعني ابو عبد الله الفوز ان شاء الله. ابو بشوره، ابو بشوره، نشوان العرار، عزيز السبعاوي، عبد الله رمضان قائد فرقه 14. يهي والله حرام يا هالي واكبر حرام، طيتوني للمريد لا يظل. والله حرام يا هال واكبر حرام، طيتوني للمريد كفر وجرام. حج منصور طايف 77 يعني فايز. حج منصور احلى وجبة تحية. نشوان لابو العيس وجهه مشموس. عبد الله دهار، يعني عبد الله دهار، عيون حسون صالح، عبد الله 56 وحياهم الله. العيون رحيم الحسن، الشيخ عطية، قائد عبد الله رمضان، نشوان العرار. العرار للصبح، ليش مو 3 ايام على الوجه؟ العرار. وطبانه طابور مصعب الحسن من عزيز السبعة، وطبانه طابور احلى وجبة تحية. مصعب الحج وحيا الله، وحيا الله فرقه 14. لعيون القيادة منصور البرعي، الله حيوه. السادة ياسر مطر، ياسر مطر، المنصور المرعيد، لعيون القيادة والله حيهم. ها ابو رقيه، رجال شوي شباب. لا يظلم يا هالي ودموع السيل، وانا سهران روحي دومك بالليل. ما بنيتك يا يابا تخاف ازيل، ما بنيتك يا يابا ما يوم ازيل، تخاف الله بس بيه مو انت سلام. لا يظلم يا هالي لا يظلم، طيتوني للمريد كفر وجرام. شباب الحوت، شباب الحوت، القائد عبد الله رمضان.